السلام عليكم البنات، واش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم ديسير بالكنافه والكريم باتيسير. ندوزو للمقادير ان شاء الله. بسم الله. عندي هنايا كاس العنبه عامر حتى الفوق ديال الكنافه، او 40 غرام بالميزان. درت فيها معلقه صغيره ديال السكر كلاصي، وربعه المعالق ديال الزبده الحيوانيه مذابه، 4 المعالق، وحمرتها في الفران وفتتها بهذا الشكل هذا. ممكن اي زبده عندكم، ولكن من الاحسن الزبده الحيوانيه كتعطينا المذاق رائع. عندي 500 غرام ديال الحليب، وعندي 100 غرام ديال سنيده السكر، وعندي 60 غرام ديال النشا، 3 ديال المعالق. واخا المعلقه البنات ما كتضبطش لينا العبار. وهنايا 5 المعالق ديال السكر. من الاحسن نستعملوا الميزان. عندي 2 ديال البيضات 100 غرام، وقليل من الفاني في الاخير ان شاء الله، شويه د الفاني. ندوزو للطريقه ان شاء الله. كنديروا الحليب بسم الله، كنديروا السكر 100 غرام او 5 المعالق، ومن الاحسن الميزان. ثلاثة المعالق ديال النشا 60 غرام. عندنا 2 بيضات، كنخلطو مزيان، وممكن نطحنوهم او نستعملوا الطراب الكهربائي. كنشعلوا عليه دابا ونستمروا في التحريك باش ما كتلصقش لينا. وكنخدموا مزيان بهذا الشكل حتى كتعقد. هي الكريمه البنات بعد ما وجدات غنزيد عليها الفاني. كنحركو مزيان بعد ما زدنا الفاني سائل او بودر اللي متوفر. وهنايا البنات غادي ندوزو نعمرو الكيسان. وما كنخليوش الكريمه حتى كتبرد لان كتجمد. وكنديروا الكنافه من الفوق، وكنزيدوا الكريمه. كنزيدوا الكنافه، وكنزيدوا الكريمه حتى كنكملوا الطبقات بهذا الشكل هذا. وكنجيبوا القليل من اللوز ايفيلي، ممكن نديروا غير الكنافه بهذا الشكل. هو الشكل النهائي البنات ديال الديسير ديالنا. كنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه بالصحه والراحه، ونتلاقاو ان شاء الله في حصه جديده.